عمي هسه احنا شعلينا؟ انتم دارسين، انتم دارسين، يعني عندكم دراسة وعندكم يعني طلاب تمتحن. احنا شعلينا؟ شعلينا احنا اللي ما عندنا امتحانات؟ بس قولوا لي شعلينا؟ هسه اريد واحد يفتح له مقطع، ماكو. شلون؟ الانترنت هو هذا، انترنت هو هذا، ما عنده والله. رحمة صراحة. على هلا. هو الانترنت سادينا. خير، حسن. خير. ما عنده والله حسن. الاف الاف. ما عنده يا معود، شنو؟ هذا وقفنا، هذا فقر، ايش فيه؟ يا فقر. الاف الاف. ما عندي حسن. الاف الاف، ما فقر ايمن. يا فقر هو. واحد وهاي خمسة وفايدة أربعة، طيب بعد 1000. يعني ها خمسة ها. اتوقع خمسة. صوت ماكو؟ هسه اكو ولا ماكو؟ صمد المتواضع، صوتك المقطع. صمد يا صمد. اي هسه احنا شعلينا؟ احنا شعلينا يا مكتوفين، احنا شعلينا؟ واحد يفتح نت ماكو، شنو السالفة؟ ما ادري والله. المشكلة العراقيين يعني ماكو خطة غير هاي الخطة مال تقطعون النت عليهم، دولة كاملة يقطعون النت على مود طلاب بصف الثالث، حتى الله ما يرضى. Why؟ ليش؟ ليش؟ شنو سببها؟ شاب عراقي يريد يكنك. ما مكنك. ما مكنك، ليش؟ لك على مود لا تسرب الاسئله. عمي يا نعرف هاي بس سوالف.